شكلها جميل ازاي. احنا النهارده يوم الجمعه طبعا وكلنا عارفين عاملين ايه الواد ده شكلها حلو قوي. طبعا بننزل يوم الجمعه عشان نلعب وكده. يلا نلعب يلا نلعب يا ورده. بس الواد ده شكلها جميل ازاي. احنا النهارده فصل الربيع هو تقرب يجي، الورود بتتفتح وبقى شكلها جميل جدا. يلا نلعب عايزين نفسي ليه يا سيدي. لا يا اسف بات صوتك. لا مش ليه
الف ب يا اسم. انا معي افو وراند. من الاول انا هبدا اشتغل هبدا من عند احمد وانت بدا من عند مين؟ يلا من انت قولي الاول انت بدا من عند مين؟ يلا نشوفك اورانجس اربعة تعالى يس اورانجس شو كده تبقى الفيديو بتاعنا خلص.